السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا رب. اليوم قلت ندير واحد الفيديو خفيف ظريف، غير باش نوريكم واحد الحاجة اللي كنستعمل. الصراحة عجبتني بزاف وقلت ننصح بها البنات. هاد الزيت هذا اللي غني عن التعريف وعنده عده استعمالات، زيت جونسون. صراحة زوين بزاف بزاف، جربته مؤخرا بالنسبة لرائحه العرق. وحنايا دابا مقبلين على فصل الصيف، وكيف كتعرفوا كتكون رائحة العرق كتزعجنا شوية. جبت لكم الحل ليها. صراحة هذا الزيت هذا واعر بزاف بزاف. شنو كنديروا؟ انا ما غاديش نطول عليكم الفيديو. من وراء الدوش كندهنوا به تحت الابط ديالنا غير شوية هكا. صراحة البنات كتبقى الريحة، اصلا هذا الزيت هذا عنده واحد الريحة زوينة بزاف. هذا الخضرة هذا فيه واحد الريحة غزاله، كتبقى فيك واحد الريحة زوينة، ما كتشميش ريحه العرق النهار كامل. يعني واخا كاع تتعرقي ما كتكونش ديك الرائحة ديال العرق، كتشمي غير الرائحة ديال هذا الزيت هذا. ومن بعد كندير هاد البودر هذا، حتى هي صراحة زوينة. ممكن تستعملوا اي بودر حتى ديال جونسون، حتى هي زوينة. الصراحة هاد الجوج هادو يعني كيهنيوك من رائحة العرق، جربوهم وردوا عليا. بالاضافة الى التبييض، بالنسبة لهذا البودر هذا مع المدة مع كثرة الاستعمال راه كتساعد حتى على تبييض تحت الابطين. وان شاء الله غندير معكم واحد الوصفة في هذا البودر هذه، واحد الاضافات كنديرهم الصراحة. يعني مع المدة كتلاحظي يعني تحت الابط ديالك كيبيض، ورائحة العرق كيف قلنا ما كتبقاش. اذا هذا هو الفيديو ديال اليوم، خفيف ظريف، نتمنى يعجبكم وتستافدوا منه. وإلا عجبكم بطبيعة الحال ما تنساونيش ب like، واللي مازال ما اشترك كنتمنى يشترك وينضم للقناة باش تكبر القناة ديالنا ان شاء الله. وان شاء الله نجيب لكم افكار اخرى زوينة اللي تستافدوا منها واللي مجربه بطبيعة الحال، ونتمنى تعجبكم، والى اللقاء.